Ambiance FM، الموجة اللي تزهيك، الموجة اللي تزهيك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. احنا نقولوا كان الحمد لله. أول حاجة نبارك للسوافة الكل على الانتصار هذا اللي هو مجهود الناس كل. فما رجال البلاد وقفت، فما لاعبين ما شاء الله عليهم، فما جمهور جاي اليوم وصفق. نحاولوا نهنيو السوافة الكل، نهنيو الجوارات، نهنيو الاطار الفني، نشكر الامن على الوقفة دي اللي وقفها. ان شاء الله اني نقول حاجة بركه، ان شاء الله هي البدايه. عملنا زوج ماتشات الاولانيين، ماتشات كبار، حكمت فيها في الاخر اخطاء بتاع معناها نقص لحمه. اليوم الاولاد الحمد لله قاعد اللحمة تتكون بشوي بشوي من بيناتهم. ان شاء الله تشوفونا من ماتش لماتش تكون المستوى خير ان شاء الله، فهمت؟ الوليدات سني معناها شيء صغار وشيء كبار، وان شاء الله اللحمة تزيد تكبر من بيناتهم والنتائج تزيد تتحسن اكثر، وان شاء الله نجيبوا الانتصار من المهدية وتكون الانتصارات متتالية، والنادي السوافه الكل باش توقف مع الجمعية هذه. هذه جمعية قصور الساف، ماهيش جمعية فلان ولا علان. ان شاء الله الناس كل نوقفوا مع بعضنا، رجال البلاد، ونمشيو بالجمعيه هذه لقدام. وعلاش ما نعملوش نتائج كبيرة السنه، نمشيو فينالات، الله اعلم. هذا طموحنا، وان شاء الله ربي يكافينا على ما نتمناه ان شاء الله. Ambiance FM، الموجة اللي تزهيك.